من مزرعة البركة. عرض النهاردة اللي محتاج النتاية دي، عشر قدامها 3 أيام بالظبط أو بكرة إن شاء الله وتولد، ب400 جنيه لأي حد يجي ياخدها النهاردة. نتاية ما شاء الله عليها، أول شغل ليها، وعشر قدامها يومين وتولد أو بكرة إن شاء الله. ب400 جنيه عرض النهاردة فقط، ب400 جنيه أول شغل ليها من مزرعة البركة.